من مصففات للشعر بصالونات التجميل إلى جمع الخشب بغابات إنجلترا، فيلق الخشب النسائي وساحرات الليل. فرق نسائية كتبت كما الرجال أجزاء من الانتصارات خلال الحرب العالمية الثانية. ألغت أدوارهن العسكرية أشهر مقولات الحرب العالمية الأولى: الرجال للكفاح، النساء للخدمة، لتصبح الحرب الثانية مهمة الكل. في البداية عارض السوفيات أن يكون في الجيش عنصرا نسائيا، ولكن بطلب من أول ملاحة جوية سوفيتية مارينا راسكوفا وتراجع قوة الجيش الأحمر غير جوزيف ستالين من خططه، فقامت راسكوفا بانتداب 400 متطوعة لم تتجاوز أعمارهن 26 سنة، حتى تكونت في 41 و900 وألف فرقة قاذفات القنابل الليلية رقم 588. ولتشابه صوت طائرتهن بصوت المكنسات أطلق عليهن الألمان فيما بعد لقب ساحرات الليل. كابوس الطائرات الخشبية. لم يؤمن المسؤولون بأن الفرقة رقم 588 النسائية ستتمكن من تحقيق أي تقدم على جبهات القتال، وعلى عكس ما قدم للطيارين الرجال لم يرد المسؤولون التضحية بمعداتهم، فأعطيت للنساء طائرات خشبية قديمة كانت تصلح للتدريب ورش المحاصيل الزراعية. اتسمت بسرعتها البطيئة وغرفة قيادة مفتوحة ومعرضة للرياح القوية، اضطررن لحمل الخرائط والمصابيح اليدوية وحرموا من مظلات القفز للنجاة. شاركت في 30,000 طلعة جوية خلال الحرب، وقادت كل واحدة من فتياتها ما بين 8 و18 مهمة عسكرية بالليلة الواحدة. وكان التكتيك الهجومي الشائع لساحرات الليل مرتكزا على 3 خطوات بسيطة: إيقاف المحرك قبل الاقتراب من الهدف، القصف وإطلاق القنابل، ثم تشغيل المحركات بأقصى سرعتها والمغادرة. عملت ساحرات الليل بمنطق العمل بذكاء عندما لا تتوفر لديك الإمكانيات، رغم قيادتهن لطائرات شبهت بعلب الكرتون. أثبتن جدارتهن في الحرب. نساء بريطانيا كذلك كانت لهم مشاركتهم في الحرب، وإن كانت بشكل غير مباشر. ففي 39 و900 وألف تأسست منظمة مدنية شبه عسكرية سميت بجيش نساء الأرض البريطاني، كانت مهمتها أداء الوظائف النسائية في الحرب. سلطت ضغوطا على الحكومة البريطانية وطالبت بتأسيس فيلق من نساء الأرض مهمته توفير الخشب، المهمة المقدسة. باشتداد النزاع تضاعفت الحاجة إلى الخشب، فقد كان المادة الأساسية لصناعة صناديق القنابل، دعائم حفر الخنادق، أعمدة التلغراف، أعقاب البنادق والسفن والطائرات. وباحتكار الحرب للرجال تقلصت أشغال الغابات، حتى وجدت بريطانيا نفسها أمام أزمة توفير الخشب، فتراجعت عن موقفها المخالف لتوكيل النساء مهام الرجال، وأسست في 42 و900 وألف فيلق الخشب النسائي، وأوكلته ما أسمتها بالمهمة المقدسة. تكون أول فوج من 25 فتاة كن مصففات للشعر، ومن صالونات مانشستر للتجميل والرقة وتلاء الأظافر إلى غابات اسكتلندا لرفع الفؤوس وقطع جذوع الأشجار. أقيمت فيما بعد عدة معسكرات للتدريب على كامل إنجلترا. ضم الفيلق 18,000 فتاة أعمارهن ما بين 17 و24 عاما، تقطع كل عاملتين أكثر من 100 شجرة يوميا، وتقوم بمهام أخرى شاقة كالنقل وقيادة الجرافات. نكران الجميل. ساحرات الليل وفيلق الخشب النساء مثالين من بين عدة فرق نسائية كانت لها مساهماتها في الحروب، تشابه من حيث إثبات الجدارة والنجاح في مهمتهن، ولكن للأسف تشابه كذلك في سوء المكافأة. وجهت كلا الفرقتين بعد انتهاء الحرب بنكران الجميل، فمنعت ساحرات الليل من المشاركة في استعراض الناصر بموسكو،
بتعلة أن طائراتهن لا ترتقي لمستوى الحدث، وتم الاستغناء عن خدماتهن نهائيا بعد الحرب. لم يتلق فيلق الخشب كذلك أي اعتراف من الحكومة البريطانية، وتم حله في 46 و900 وألف مع رسالة شكر من الملكة إليزابيث، وجاء الاعتراف بهن بعد 60 عاما، حيث تحصلت العضوات الأحياء من الفيلق على شارة الاحتفال بخدمتهن.